خالد، يقول فيها: عسى الله يعز الدين وحكامنا آل سعود. آمين. سلالة شيخي يرفع السيف ويسله على الحق، يرفع سيفه وينصر المضهود، يطبق كتاب الله ويهزم عدو الله. حكمها حكيم الراي وارسالها الحدود، وعاشت بأمان وعاش شعبه تحت ظله، ومن بعدها عيالها اشهد ما عليهم زود، شيوخ تعقد الراي والكايد تحله. ومن بعدها عيالها اشهد ما عليهم زود، شيوخ تعقد الراي والكايد تحله. حكمها حكيم الراي وارسالها الحدود، وعاشت بأمان وعاش شعبه تحت ظله، ومن بعدها عيالها اشهد ما عليهم زود، شيوخ تعقد الراي والكايد تحله. وما ادري وش قال فيها، يقول في بيت انه هنا ما شاء الله تبارك الرحمن، انا عجبني صراحه، يقول: غزونا كلاب الفرس مع غزوه اليهود، غزونا بحرب يخلف العقل ويخله. غزونا كلاب الفرس مع غزوه اليهود، غزونا بحرب يخلف العقل ويخله. اصغار العقول من البشر تخلف العهود، تخون الوطن والدين وتمول الشله. نسوا ديرة فيها تربوا قلال الفوت، نسوا ديرة تربوا فيها قلال الفوت، نسوا من كنا على صالح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نسوا ديرة. أنا والله ضيعت فيها كثير ولا أبي أخربها.